أهلا وسهلا بكل اللي بيسمعونا وحلقة جديدة على قناة السينيور. النهاردة إن شاء الله نشرح موضوع جديد ومهم جدا، وهو الهارت ساوند، الأصوات اللي بتنشأ عن القلب. هنتعرف في المحاضرة ديت على النورمال هارت ساوند، أصوات القلب الطبيعية، والأبنورمال هارت ساوند، أصوات القلب الغير طبيعية، والأماكن اللي بنسمعهم فيها. أنا محمود فرحات، أخصائي كلية تمريض جامعة المنوفية. كوباية القهوة بتاعتك وحصل. السلام عليكم، انتوا قاعدين هنا، ده البرنامج بتاعي هيبدأ. تعال. الهارت ساوند مبدئيا كده انت هتسمع اصوات زي ايه في القلب؟ لب ضب، لب ضب. طب الصوت ده بنسمعه بسبب ايه بقى؟ الصوت ده بنسمعه بسبب الكلوجر اوف الفالفز، بسبب انغلاق الصمام. طب ايه هي انواع الصمامات الموجودة عندي في القلب؟ القلب عندنا فيه 2 اتريوم اذينين و2 فنتريكل بطينين. ما بين كل اتريوم وفنتريكل في فالف بيقفل عشان يمنع رجوع الدم، لانه وان واي فالف، يعني بيمرر الدم في اتجاه واحد بس. من اشهر انواع الصمامات الموجودة عندنا في القلب هما الترايكاسبيد والميترال فالف. كمان عندنا الاورتيك والبلمونري فالف. الصمام بيسمح بمرور الدم من الأذين للبطين، بعد كده بيقفل. صوت القفلة ديت هي الهارت ساوند. ايه ده؟ ايه الطعابة والحلاوة دي؟ اقسم بالله. طب ايه هما النورمال هارت ساوند؟ ايه هي أصوات القلب الطبيعية؟ أول حاجة معانا الفيرست هارت ساوند اللي هو الاس 1 اللي هو اللب. بيحصل نتيجة انغلاق الميترال فالف والترايكاسبيد فالف. طب بنسمعه فين بقى؟ بالنسبة للتراكاسبيد فالف بنسمعه في الليفت لور الاسترنال بوردر في الفورس انتركوستال سبيس. اما بالنسبة للميترال فالف الصمام المترالي بنسمعه على الكاردياك ابيكس، على الابيكس بتاع الهارت في الميد كلافيكولار لاين في الفيفث انتركوستال سبيس. نفس المكان الموضح قدامك في الصورة بالظبط، بتحطها على الشيست في مكان الميترال فالف في الفيفث انتركوستال سبيس. اللي بعده نيجي عندنا بعدها السكند هارت ساوند اللي هو الضب. بيحصل نتيجة الكلوجر بتاع الأورتيك والبلمونري فالف، نتيجة انغلاق الصمام الأورطي والصمام الرئوي. طب بنسمعه فين بقى؟ بالنسبة للأورتيك فالف بنسمعه في الرايت في السكند انتركوستال سبيس. أما بالنسبة للبلمونري فالف بنسمعه في الليفت في السكند انتركوستال سبيس. ما صلي على حضرة النبي، انت جبت المعلومات دي منين؟ نفس الأماكن الموضحة قدامك في الصورة دي كويس. دلوقتي بقى احنا عرفنا النورمال هارت ساوند. طب ايه هي بقى الابنورمال هارت ساوند؟ أول حاجة معانا الاس 3 بنسمعها بعد الاس 2، بتبقى متعلقة بشكل كبير بالناس اللي عندها هارت فيلير، بالناس اللي عندها هبوط في القلب. ولكن الاس 3 ديت ممكن اسمعها على حالة وتكون طبيعي. طب ايه هي الحالات ديت؟ 1 التشيلدرن الأطفال، 2 البريجنانسي، 3 الشخص الرياضي اللي هو الاتلكتيزيس. نيجي عندنا للصوت التاني من الابنورمال هارت ساوند وهو الاس 4، بنسمعها قبل الاس 1، بتكون بسبب انقباض الأذينين بشكل كبير جدا عشان يتغلب على ستيفانس او الهايبر تروفيك اللي موجوده في الفنتركل. حالات الهايبر تروفيك او الستيفانس ديت بتبقى موجوده زي في حالات ايه مثلا كده؟ زي في حالات السيستميك هايبرتنشن، وكمان حالات الهايبرتروفيك كارديوميوباثي، الحالات اللي عندها ضعف في عضله القلب، وحالات السيفير فالفر اورتيك ستينوزس، الحالات اللي عندها ضيق في الصمام الاورطي. افضل مكان بنسمعه فيه على الابيكس وفي الهارت، والبيشنت يكون في وضع اللاترال ديكيوبيتس بوزيشن اللي هو وضع الاستلقاء، مع انك تخلي البيشنت يعمل هولدنج للبريز. نيجي عندنا لاخر حاجه من الابنورمال هارت ساوند وهو الميرمر. دي بنسمع فيها صوت البلد. الصوت عباره عن واشنج ساوند. بنلاقي الميرمر دي في حالات ايه؟ في حالات الفالفر ستينوزيس، في حالة لو في ضيق في الصمام. ايه تاني؟ كمان بنلاقيه في حالات الفالفر ريجريتيشن. ايه تاني؟ كمان ممكن تكون الكباسيتي بتاعة القلب
مش مستوعبة كمية الدم، لأن ممكن يكون في فيلير أو فراكشر، ممكن يكون في فشل في عضلة القلب أو في انسداد، فالقلب ما بيستوعبش كمية الدم اللي جاية له كلها. الله اكبر عليك! ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ وإلى اللقاء في حلقة جديدة على قناة السينيور، وما تنساش تدعمنا باشتراك ولايك على القناة. سلام. مع السلامة، مع ألف سلامة، خلي بالك من نفسك، هتوحشني يا حبيب قلبي، مع ألف سلامة.